السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيدة. اليوم ان شاء الله فيديو جديد غادي نوجدوا واحد التحلية اللي رائعة، donc بقاو معنا حتى الاخير. donc اول حاجة هنا بالنسبة للمكونات عندنا la crème اولالا، عندنا واحد الياغورت، عندنا fromage nature، عندنا هذا Nestlé fait maison، عندنا نيسكافي. بالنسبة لهاد les biscuits، هاد ال biscuit les boudoirs كيكون مختص في les tiramisu، سوا درتيها بال citron ولا فرامبوز ولا بالشكلاط. بالنسبة لهاد les boudoirs راه كيكونوا في المحلات التجارية الكبرى. بالنسبة لهاد la marque بالضبط انا اللي كناخذ يعني ديما واقتصادية ويعني بثمن اللي مزيان، 9 درهم كتكون في المحلات ديال بيم. donc نبداو على بركة الله. اول حاجة هنايا غادي نديرو واحد الكاس كبير ديال هاد la crème اولالا، ومن الاحسن انها تكون باردة déjà باش هكا كتعاون la crème انها تطلع يعني دغيا. انا هنا تقريبا درت واحد جوج كيسان ديال العنبه كبارين. غادي نخلط مزيان هاد المكون مزيان حتى يطلع معنا واحد شوية، عاد غادي نضيفو عليه باقي المكونات، يعني حاجة بحاجة، يعني ماشي غنديرو كلشي بدقة. donc غادي نستمر في التحريك مزيان حتى تطلع معنا la crème واحد شوية، يعني ماشي بزاف. غادي نضيفو عليها باقي المكونات، يعني perlé و fromage. بالنسبة لل perlé هنا راه ضروري، يعني الا ما كانش يعني ما تحاولوش انكم تبدلوه بشي ياغورت اخر. perlé كيكون فيه النسبة ديال الجبن عالية، يعني وكتجي كتواتى معها tiramisu، donc ضروري انه يكون perlé. بالنسبة لل fromage nature اللي ما عندوش هاد البواطه يقدر يدير يكتفي غير بال fromage، يعني مع دوك المثلث ولا ديال كيري، يعني ماشي مشكل. هنايا اللي كنأكد هو انه ضروري perlé، يعني كيعطي واحد المذاق اللي زوين. انا غادي نزيد تقريبا واحد المعلقة كبيرة ديال هاد ال fromage nature ديال البواطه. كيف قلت لكم اللي ما عندوش يقدر يكتفي غير ب fromage عادي، مثلث ديال La Vache qui rit او لا كيري، يعني ماشي بالضرورة هذا بالضبط اللي ديال البواطه. غادي نزيد عليه تقريبا واحد جوج معالق كبار ديال نيسلي، هذا fait maison. كيف كتلاحظوا هادو هما المكونات. غادي نطربوا مزيان هذيك la crème مع داك perlé و fromage ونيسلي مزيان تقريبا واحد 5 دقائق. donc ما بقاش لينا بزاف ب la crème بانها تطلع، يعني كيف كتلاحظوا الطريقة ديال تيراميسو راها يعني جد سهلة وما كتاخذش معك واحد الوقت بزاف، والمكونات يعني ماشي بزاف، يعني كيستحق انه يعني تجربوه. donc كنتمنى انكم تجربوه وتعطيوني الراي ديالكم. كيف كتلاحظوا هنا من بعد ما طربت مزيان هذيك la crème، كيف كتلاحظوا هنايا يعني كتجي ما خفيفة ما ثقيلة. donc هذه هي la texture اللي بغيت انا. غنحاول انني نوريكم la crème كيفاش كتجي، يعني ما تطربوهاش بزاف وما تخليوهاش خفيفة بزاف، يعني في الوسط. بالنسبة لهنا les biscuits les boudoirs، جبت هاد le moule déjà درت في هذاك الطبسي شوية ديال الماء دافي، غادي نضيف عليه واحد جوج معالق كبار ديال النسكافيه. كيف قلت لكم تيراميسو غادي نديرو بالنكهه ديال القهوة والكاكاو، يعني chocolat cacao. donc كيف كتلاحظوا غنحركو مزيان هذاك نسكافيه مع داك الماء. بالنسبة لهاد ال moule انا اللي غندير فيه، يعني على حسب داكشي اللي عندكم تقدروا تقادوا فيه هذاك تيراميسو. كيف قلت لكم هاد les biscuits بالنسبة للناس اللي تيقلبوا عليهم، راه كاينين الناس اللي كياخذوهم غاليين، يعني كيتقام عليك حتى ب 30 درهم 40 درهم، هذا راه كيدير غير ب 10 دراهم، وديما كيكون في بيم، والصراحة ال qualité ديالو زوينة بزاف. donc كنتمنى اولا انكم تجربوه هذا، وزعما راه شي حاجة اللي مزيانه. كيف كتلاحظوا هنايا les biscuits ضروري كنغمسوهم في داك le jus ديال القهوة ولا العصير ديال القهوة ولا هذاك التخت ديال القهوة. donc ضروري تغمسي فيه باش هكا، حيت هذاك البسكويت كيكون شوية قاصح، Donc كيف كتلاحظوا كتغمسي في الجهة اللي ما كتكونش فيها سنيده، حيت اللي كيعرف les boudoirs راه كيكون جهة فيها سنيده وجهه لا. Donc غادي نتبعوا على هاد الطريقة. Donc درت الطبقة الاولى فيها 5 ديال الحبات، دابا غادي نضيف عليها واحد الطبقة ديال la crème، يعني تكون مرقيقه ما غليظة. يعني هنايا غادي ندير طبقات. هذا هو تيراميسو، كنتمنى انكم تجربوه وتعطيونا الراي ديالكم. Donc كيف كتلاحظوا هنا غادي ندير واحد الطبقة ديال la crème. بالنسبة لهاد la crème راه vraiment ملي كتبرد راه كتجي رائعة. Donc كنتمنى انكم تجربوها. كيف كتلاحظوا هنايا كنحاول انني نوزع هذيك la crème باش تجي طبقه، يعني تغطي لينا هذوك les biscuits ديال les boudoirs. ونفس الشيء غادي نديرو طبقه ثانية ديال les biscuits، وكطبقه اخيرة غتكون la crème، وعاد la poudre ديال الشوكولا غادي نديروها من الفوق. Donc كيف كتلاحظوا غنزيدو الطبقة الثانية ديال les boudoirs. بالنسبة لهنا اللي ما بغاش يديروا في هاد les moules تقدروا ديروا يعني تبريزونطيوه في شي كيسان يكونوا يعني مزيانين، ماشي ديال العنبه ولا، يعني يكون كيسان زوينين كيجيو من الجناب les biscuits كيبانوا و la crème من الوسط، يعني كتجي شي حاجة اللي prestige. Donc كيف كتلاحظوا هنايا جوج طبقات، يعني جوج طبقات ديال la crème وجوج طبقات ديال les biscuits. نحاول انني نقادو نعمر الجوانب كاملين على هذا الشكل. Donc غادي نحل هذيك الثانية ديال les biscuits باش نقدر نخدم بها، نكمل بها الطبقة الثانية. Donc كيف قلت لكم هاد الثمن ديال هاد les boudoirs بالضبط كيكونوا في بيم، زعما ماشي مشكل انه اشهار، ولكن الصراحة qualité ديالو مزيانه، لا من ناحية الثمن يعني اقتصادي ماشي غالي، بحكم انه لا خديتيه من مرجان ولا كارفور وهذا راه كتقدري تلقايه حتى ب 30 درهم، ماشي بحال بيم. هاد la marque كارلوتي كتكون مزيانه وزوينه واقتصادية. Donc كيف كتلاحظوا هنايا من بعد ما درت الطبقة الثانية، هنا راه منين كتقادي هذوك les biscuits وكتخرقيهم في داك القهوة، يعني كيذوبوا شي شوية. Donc حاولي انك تقاديهم مزيان. هنا من بعد ما قدينا الطبقة الثالثة ديال les biscuits كيف كتلاحظوا تكون طبقه اخيرة ديال la crème على هذا الشكل. Donc كيف كتلاحظوا la crème هنا راه ما ثقيلاش وما خفيفاش في نفس الوقت، يعني هذه هي la texture اللي كتكون في تيراميسو. هنا بالنسبة للناس اللي ما باغينش يديروا بالقهوة تقدري ديروا في شي jus ديال الليمون اولا ديال ال citron تقدري ديريه، اولا ديري الوسط بلاصتو الفرامبواز حتى هو كيجي واحد المذاق اللي رائع. نحاول انني نقدمه معكم شي نهار يعني بنكهه اخرى من غير هاد نسكافيه والنكهه ديال القهوة والشوكولا. Donc كنتمنى انكم تجربوه. كيف كتلاحظوا هنايا صافي كملت الطبقة. انا ضروري كنقاد من الفوق باش هكا منين نزيد داك ال chocolat poudre يعطيني واحد المنظر اللي زوين. كيف كتلاحظوا غناخذ واحد المعلقة ديال الكاكاو بودر. هنا راه عندي المر، الا كان ممكن انكم ديروا هذاك اللي marron يعني كيكون فاتح شي شوية على هذا، حتى هو كيعطي مذاق هائل. Donc هذا هي الطريقة ديال التيراميسو. كنتمنى انكم تجربوه وتعطوني الراي ديالكم، راه vraiment كيجي رائع. وتقريبا المدة ديالو اللي كتبقى في الثلاجة تقريبا ما بين 3 حتى 5 ديال السوايع، والمذاق هائل.